السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. مرحبا بكم معايا. الفيديو تاع اليوم مختص بفتح تسجيلات تاع دورة اليوتيوب ودورة العمل اونلاين. ندير هنا قوس بالنسبة اللي بعثوا لي انستغرام، تيليجرام، الفيسبوك، كنتوا تحبوا تسجلوا، نقول لكم سمحوا لنا، التسجيلات كانت مغلوقه وكنا نكتبوا لكم احنا لما يتعمروا الجروبات يعني مستحيل تزيدوا تسجلوا. علاه ديما نقول لكم اماكن محدوده، وحده اللي تكون مهتمة تسجل في فترة التسجيلات بالذات. اذا نعلمكم الان انه من الان التسجيلات راهي مفتوحه. ال groupe يعني فيه عدد معين، يتعمر ال groupe تغلق التسجيلات مباشرة. إذا اللي مهتمة بدورة اليوتيوب أو دورة العمل أونلاين ما عليها غير تتواصل على هذا الرقم تاع المؤسسة تاع فريق العمل اللي ظاهر على الشاشة عبر رسالة نصية إلى الواتساب أو الفايبر اللي يساعدوكم. ألف مرحبا، التسجيلات هي مفتوحة. تقولي لي مينا كيفاش نعرف est-ce que دورة اليوتيوب وش فيها، دورة العمل أونلاين وش فيها؟ نقول لك حبيبي دوك يظهروا لك هنا زوج فيديوهات على الشاشة، فيديو تاع دورة العمل اونلاين فيه البرنامج، وفيديو دورة اليوتيوب فيه البرنامج. شوفي البرنامج براحتك ومرحبا بك اذا كنت مهتمة. نخلي لكم ايضا الروابط في صندوق الوصف تاع برنامج دورة اليوتيوب، برنامج دورة العمل اونلاين. تبعتوا فقط الفريق العمل رسالة نصية حتى ولو كنت مقيمة خارج الوطن، لأنه الدورة على تطبيق التليجرام اي اونلاين عن بعد. مؤسسة كنوز ميرانيا ترحب بكم، ألف مرحبا بكاع المهتمين والمهتمات. شكرا، مع السلامة.